بسم الله الرحمن الرحيم. هنبدأ حلقتنا النهاردة. هنعمل مع بعض النهاردة العرقسوس. فلو انتم من الناس اللي بتحبوا تشربوا العرقسوس تبقوا محظوظين، لان فوائده كتيرة جدا هنتعرف عليها النهاردة، وكمان هنعمله بطريقة سهلة قوي غير الطريقة التقليدية اللي بنعملها وبتاخد مننا وقت كبير. طبعا العرقسوس مفيد جدا للناس اللي عندها اضطرابات في المعدة، وخاصة الناس اللي عندها قرحة. يحتوي كمان العرقسوس على عناصر فعالة جدا في علاج اضطرابات الكبد والتخلص من السموم وتنظيم عمل الكبد. وكمان في دراسات كتيرة جدا قالت ان مادة الفلوفونايد الموجودة في العرقسوس بتساعد على التخلص من السموم اللي موجودة في الجسم، وبتقاوم الجذور الحرة. كمان العرقسوس ممتاز جدا في الالتهابات، يعني لو حد بيعاني من التهابات مفاصل، التهابات في أي جزء من أجزاء الجسم، في ناس كتير بيجيلها التهابات مختلفة، فهو رائع جدا لمقاومة الالتهابات. يمتلك العرقسوس مواد كيميائية تساعد في الوقاية من مرض السرطان، وقد أثبتت كمان الدراسات إن هو مفيد جدا وليه تأثير مضاد للخلايا السرطانية، والمركبات اللي موجودة فيه بتقاوم سرطان القولون بالذات. العرقسوس كمان مفيد جدا في علاج التهابات الحلق وفي الكحة والسعال ونزلات البرد الشديدة اللي بتصيب الرئة والقصبات الهوائية. هو بشكل عام في مواد بتساعد على التخلص من السموم اللي موجودة في القولون والدم، وده اللي بيخلي فوائده عديدة لجميع أعضاء الجسم. هنبتدي نحضره مع بعض بشكل بسيط جدا عشان ما ياخدش وقت مننا. ودي ببساطة الاختراع أو الاكتشاف اللي اكتشفته في العلبة لما اشتريت عرقسوس جاهز ومكتوب عليه تحضير سريع. انا معرفش موجود عندكم ولا لا، بس ان شاء الله يكون موجود، لان العلبة البسيطة الصغننة دي سهلت علينا كتير. وتقريبا هو العرقسوس نفسه اللي موجود في الكيس كان سريع، يعني هم اوريدي محمصينه، لان تحس ان لونه غامق شوية. احنا لما بنجيب العرقسوس العادي اللي لونه فاتح اللي من عند العطار بيبقى شبه القش شوية كده، بيبقى محتاج يتحمص ويتخمر شوية، وبنحط عليه بيكربونات الصوديوم، وانا ما بحبش احضره بيكربونات الصوديوم. لكن ده انا مليت العلبة بيه لان هو متحمص، محتاجش مني ان انا اضيف بيكربونات الصوديوم. وبعد ما جهزت شفشق المية ومليت العلبة الصغيرة دي، وريتها لكم انا، هي تقريبا معمول فيها معمولة بشكل ان هي تطلع السائل اللي جوه العرقسوس من غير ما يطلع التفل نفسه. بسيبه لمدة ساعة وبيكون جاهز عندي. اما لو احنا ما عندناش العلبة البلاستيك الصغيرة دي، فهنعمله برضو بطريقة سهلة قوي. هنحطه على نار هادية جدا او في الشمس، وننقعه بعد يتحمص شوية، وبعد كده ننقعه في مية. يعني كوباية من العرقسوس مثلا على لتر الا ربع او لتر من المية، وبعد كده بنصفيه بمصفى تكون ضيقة، لان هو بيكون العيدان بتاعته طويلة فمش هتنزل من المصفى. وبيكون برضو جاهز عندي، وما انصحكوش تضيفوا بيكربونات الصوديوم، ما بحسش ان هي بتعمل اي تأثير، عشان كمان نقدر نستفيد منه ويكون مهدئ للمعدة، وما نضيفش ليه مادة تتعب لنا معدتنا. بالعكس بنستفيد منه زي ما هو، وزي ما انتوا شايفين بيعمل رغاوي اهو من غير ما نضيف له اي حاجة، وطعمه جميل جدا. نشرب منه بألف هنا ونستفيد من الفوائد اللي فيه. وما ننساش ان كتر اي حاجة او الزيادة في استهلاكها بتعمل اثار جانبية، لان العرقسوس زيادته بيخلي البوتاسيوم ما يمتصش في الجسم، وبيحتفظ بالصوديوم فبيعلي الضغط. وكمان ما ينصحش بيه للحامل ولا المرضع ولا مرضى الضغط. لكن هو الحقيقة مفيد جدا في علاج الكثير من الأمراض، وخاصة علاج الاضطرابات العصبية والاكتئاب، لأن هو بيحتوي على مواد مفيدة جدا في الحالات دي زي المنجنيز والكالسيوم والبيتا كاروتين. وبكده احنا حلقتنا خلصت. لو عجبتكم الحلقة ما تنسوش تشيروها عشان كلنا نستفيد، وياريت تشتركوا في القناة وتتابعوني. أشوفكم إن شاء الله الحلقة الجاية، وشكرا، مع السلامة.